اصبرها ضاربه فيك السمش. السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا، مرحبا بكم. معكم سوق سيارات اقل من 20 مليون. ياه صبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. اليوم راه ياه اليوم الاربعاء. هي وقدوه ان شاء الله الخميس، قدوة نخدموا. ياه بصح الجمعة ما نخدموش. اخزر اخزر. سهلة. جرب يا قرب ان شاء الله. عطاو 120 روح يا ابني، والبيع 25. عطاو 120 والبيع 25. هذه راه لحقت ال 65، راهي ضروك حاليا في ال 65. هاي روح لا 130. لا 130. 35. 35 مليون، essence gaz. 35. 35 مليون essence، ما فيهاش غاز، فيها moteur Cielo. 22. 22 مليون ماروتي 35. هذوك كندوروا عليهم ولا هذوك رانا طلعناهم البارحة يا جماعة الخير، باه ما نبقاوش نعاودوا في نفس الفيديو نفس الخريدات هذوك اللي هنا. نبط بزوج 78. ايه. فيها المساعدة. شحال؟ 78 فيها المساعدة. لكم 78 مليون وفيها المساعدة. ها هذا عمكم الاخضر عزيزي المشاهد، شاهد وتمتع. روح من هناك، روح ورا مول الارفانتي يا مول الارفانتي. ها اروحوا لي هاك، استناو عليا هاك باه نواسي هذه هاك الحمراء، اللون الاحمر هذه فرهي. هذه 35، عطانا 35. هذه البيع تاعها 35. 35. هذه 45. ايه سبيخو سبيخو تعالى، هذا اه سبيخو، هذا اللي كان يسوق قدامك ورا مول هذه. ورا مول 450. هاي روح للرفنتي، روح مول الرفنتي، روح ابن عمي، روح ابن عمي، روح. كاين هذه طريزه رانا طلعنا رقم تاع مولاها، عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. تاع الحاج، يا الحاج ياك ما عطاوك فيها هذه؟ شحال راك تبيع فيها؟ شحال تربع الارض؟ ايه سيالو زينة. لا لا النبيره ضربك، ما تقلقوش ما تقلقوش. ارفانتيا نظيفة زينة، فيها شوية ريج على بر، بصح الموتور باطا numéro. خيرات وسهلا حبيبي. تعال الي، هذه تاع الطريق. تعال صديقي العزيز، هات لي رقم الهاتف. 0 0 7 82 53 36 58. عيطوا له ما تكثروش عليه، راه انسان خدام يقضي في صوالحو كلمتين وقص واش عطاوك وما تحكولوش الا الاخرين، فيها حتى الغاز والدخل. بصح نقيها الله يبارك، صلاة النبي. موتور باطا واش حبيبي؟ كلش مريقل، موتور STD. قال لكم moteur STD، اخطر وين حبيت وعندك garantie 24 ساعة على 24 ساعة، بالك لك الرزاق هذاك مني. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه راه هنا في عين وسارة، في عين وسارة. عيطوا له قلت لكم ما تكثروش عليه، راه انسان خدام، راه ماهوش قاعد. كلمتين وقص. اي هذا ادحوه داخل، ادحوه. 65 مليون. هذه 65 مليون. السبيقه قال لكم ما فيهاش ولا شحال، واش فيها سبيقه؟ فيها يا ربي يذلها، فيها السبيقه يا ربي يجيبها لها. يا جماعة سمحوا لي رحمه على والديكم، فيها الباتور موتور 5. فيها موتور 5. قال لكم 65 مليون. الداخل الله يبارك، فيها شوية peinture على برا. لا لا côté زين هذا. ايه صاروا والله الله جاي في ال باطا زينة، موتور بالكم باطا زينين. عزيزي المشاهد راه الواحد شاهد وتمتع. ها شوفوا خريده زينة اللي كاش واحد عنده عمه في فرنسا ما يجيب لكش لا قرعه ريحه لا والو. لا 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 اصبر اصبر، قلت لك كاش واحد عنده عمه ولا خاله في فرنسا ولا ما يقولوا بركانا بركاونا ما تجيبونا في الصبابيط والبسكليتات والحدادات والشيشبارات هذوك، عفونا منهم. لا لا عفونا من الحكاية هذه، جيبونا خريده كيما هذه نلبسوها عليها بالعافية. يا جماعة اللي راكم في فرنسا عفونا من حكاية تجيبوا لنا تاع الريحة والصبابيط والسيفون هذاك والصناديل والريحه والعلك. جيب لي العلك تاع فرنسا يا راجل، ما تجيبليش العلك، جيب لي وحده كيما هذه نلبسوها عليها وخلي خايبتنا يركبوا. عفونا من شنو صورها الله فويه. ايه جيبوا لنا وحده كيما هذه ولا جيبوا لنا 406، جيبوا لنا حيه. عفونا من الصناديل هذو اللي تلقطونا في الصناديل. روح ليا لهيه، ما جيبوناش نتاع من هي، جيبوا كاش 406 نلبسوها كاش. ها هادي كلب وم dégoûté. هاص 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 خاص والله غا كلب وم dégoûté. خلي نوض عليه. بارك بارك لا خويا حددني على الدنيا هذيك ما دايرة. ديروا عليا خلي. ربي يحفظكم ان شاء الله. تحياتنا لكل الجالية اللي راه في فرنسا والجماعة اللي راه في الغربة، روحوا راكم رابحين ان شاء الله. تحية محمد ادم اللي في الالمان، قال لك الاخضر البارح قال لك افتح المرسيدس. افتح المرسيدس، افتح الكاسون، افتح رحمه على والديك. هاي قال لك يا محمد ادم، ها قال لك قال لك هذا ما نحتاج. الزقايق اقرا اقرا فيها واش فيها الزقايق. لا لا قرا واش راه مكتوب فيها الزقايق. زقايق. هذه 30 مليون، هذه تعمل هذه تعمل. هي روح خلينا ناخذ، خلينا من التهريج هذا تاعك. هذه شحال يا شيخ الاخضر؟ هذه يساوموني يساوموني. essence ولا مازوت الحي اللي يديرها؟ ها قولها انت خلاص. والله ماني عارف. ها شوف هذه مازوت ولا essence؟ وين كاينه ال Renault Trafic هذه؟ او جاي. هاي اروح اروح منها، اروح منها. هذه 50 مساعدة في بسيط. ايه 50 قال لكم هو، قال احنا ما قلناش تاع مولاها، قال لكم 50. فيها المساعدة بها. كان عندي انا كان بعتها قبل 20. اروح لي هون. صح انا خاطيتني يا جماعة الخير. الصباح راه مولاها جاي. شنو؟ الصباح راه هذه. هذه. بعت. عيط لي الصباح راه عندي. قال لك صباح دامبار. دابا 25. 25 مليون. صباح خدام. واش يخدم بها بيه؟ صباح خدام. هاربين 75 مليون 2011. هذيك 4 4 34 70. عطوني 60. وعطاو 60. هذيك اللي حداها 34 مليون سيبر 5. انا هذه اللي محيرتني عليه ما حبيتش. عطاو 36 مليون. شوف الله يبارك مقرمطات قرميط. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. عامكم الاخضر والسلام عليكم.